السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صلوا عليه يا الغاليات. على بالي بلي كاع كنا حاسبين انه النهاية تاع فردوس هذيك هي حزينة ومؤلمة، لكن زادوني لحقوني اجزاء واحد اخرين تاع الحكاية وراني رايحة نكملها لكم. إبا الغاليات ما تنسونيش ب j'aime و partage وكلام شباب كيما نتوما، ويلا حبيبات القلب نكملوا حكايتنا. الغدوة من ذاك نط مدمرة حرفيا على الاخر، وفي راسي ألف حاجة، وفي قلبي جرح يذبح، وذبحتي ما يعلم بها غير ربي. دموعي ما حبسوش وغير نسأل ونجاوب في روحي وحدي. دخلت في عقلي حالتي ما عرفتها صدمة أو خذلان من الغدر. البارح برك كنت نحاول نتغاضى على حياتي المرة اللي فت عليها، وكنت نتناسى ونصطنع في شخصيتي، واليوم حالتي واضحة. تفرضت علي الحزن وما قدرتش نمثل أكثر دور القوية وما يغلبني شيء. الخبر اللي سمحته أنه هذوك الناس أهلي عيشني صدمة في وسط خذلان، ما قدرتش نحط لقمة في فمي وهو غير معايا مقابلني. عيا فيا باه نهضر معاه بصح والو، مطنشاتو على الاخر وباقيه في سكاتي وفي عالم التساؤلات. دخل عندي وفي يدو بلاطو تاع ماكله، قال لي هيا كولي شوية، من البارح ما زدتي كليتي والو، مش مليح ليك، خمي في بنتك شكون بها. جاي يوكلني، بعتلو يدو، بقى يحاول فيا ما لقى مني حتى ردة فعل، ولا هز البلاطو بعيد ورجع ليا وبقى على الكرسي تاع ال coiffeuse مقابلني وانا قاعدة في السرير غير نشوف برك، وكانه انسان جا وقت الروحي. قال لي فردوس وش بيكي؟ والله ما نحب نشوفك هكا، ياك نعرفك قوية قد روحك وتعرفي تحلي مشاكلك، وهذه الحاجة اللي مميزة فيك. قلت له انت ما راكش فاهمني ومحال تقدر تفهم واش راني نحس من الداخل، والله غير راني فاهمك وعلى بالي صعيب عليك ومش سهل عليك، بصح خليك كيما نعرفك دايما قادرة تتخطي المعاناة. على بالك شحال تعذبت في حياتي بلا بهم، على بالك واش معناتها طفلة تعيش بلا أهل وتترمى من فوقها، وما على بالكش انت ما عشتهاش. قلت لك مش راح تفهمني، انا اللي تجرحت المرار، انا اللي كنت نشوف المر اللي رباتني كيفاه تعامل وليدها وكيفاه تعاملني وتفرق بيناتنا وحرمتني. انا اللي كنت نشوف الحنانه غير بالعين، كنت نشوف الحب والحضن تاعهم الغيري. انا هذوك ما نشفاش على روحي باللي عشتهم ولا حسيتهم، تحرمت منهم، تحرمت. فهمت يعني، تعرف معنى الحرمان. عشت طول حياتي اللي فاتت محرومة من كلش. على بالك وش معناتها تترمى وانت ما عندك حتى ذنب؟ على بالك وش معناتها كي نعرف باللي بنت خالي هي نفسها اللي كانت تعاشر في راجلي قدامي، وكانت عارفة باللي أنا وهي عندنا قرابة كأننا خواتات، وهكذا كانت تقهر فيا عيني عينك. ولا الأهل اللي قبلوا بنتهم اللي رباوها على بنتهم الحقانية تتربى في وسطهم مقابل بنتهم بعيدة، وحتى كي كبرت زادوا رماو عليها بنتهم ضرة وقابلين هادي. واش نزيد نحس أكثر من هذو الأحاسيس؟ واش نزيد نعيش أكثر؟ كنت نهدر ونبكي. على بالك واش درت فيا انت؟ كامل نقدر نتخطاه ونقدر ننساه، parce que براني وغريب عليا، ماناش نفس الدم، بصح هما الشي اللي داروه فيا jamais ننساه ولا نتخطاه، وحتى jamais نسامحهم ونبرر لهم. يا عجبة ربي، هذيك أم أنا رماتني وصوفيا قابلتها بالأحضان وزيد وقفت معاها ضدي على هذا الظلم. ربي ياخذ فيهم الحق، الله ينعلهم. الله لا لقيته حط يده على فمي قال لي خلاص خليك منهم، على بالي الحياة قصات عليك بزاف، و même أنا ظلمتك وظلماتك عائلتك، بصح نوعدك أنه أنا اللي نعوضك على كل شيء، راح نكون أنا كلش بالنسبة ليك. افتحي لي قلبك برك واعطي لي فرصة جديدة، خلينا نعيشو كيما الناس وفي وسطنا رفيف، ولا حابة بنتنا تعيش كيما عشتي انتيا. سكت، أول مرة كنت نسمح لقلبي يتغلب ويفوز على عقلي، خليته هو اللي يداوي جروحي بلا ما نفيق، وتغاضيت على كلش، خليت حبي ليه يتحكم في عقلي parce que كنت مجروحة وضعيفة. ولا حول ولا قوة لي. كنت بزاف محتاجة إنسان يخفف عليا يلو كان شوية من همومي، ولقيته سند قوي في أصعب أيامي، وسمحت له يتخطى الحاجز اللي حطيته له جهته. بصح ما قدرتش نمدله كل الثقة، وخليت الأيام تبين وتوضح لي الصواب من الغلط. الغدوة للصباح جات وداد، قال لها هيثم اقعدي معاهم ما تخليهاش وحدها، مازال داخله في حالة صدمة وأنا لازم نروح للخدمة. لقيتها جات قعدت قدامي، قالت لي فردوس حبيبتي شوفي فيا، على بالي اللي سمحتيه واعر ويجرح، بصح ما تبقايش هكا، رفيف تحتاجك وهيثم يحتاجك. قلت لها وداد على بالك أهلي هما نفسهم هذوك اللي دخلوا بنتهم اللي رباوها ضر عليا، نفسهم اللي رماوني وأنا صغيرة. قالت لي يا عمري انت على بالي بكلش وما تبقايش تخمي فيهم، خيروا يفرحوها هي وأنا يقهروني. شفت في عيني هالدموع عليا، وليت تجبدت لعندي رفيف قدامي تلعب، وحطيت راسي في حجر وداد وغير نهترف مع روحي حتى خفيت ورقدت. كي نط كانت الظلمة غير في يوزا شهلة باينة طاح الليل ورفيف مش في بلاصتها. بقيت مدة وحدي وليت خرجت لقيت وداد في الكوزينة ندير في الحشا ورفيف مقعدتها في الكرسي. دخلت شافتني ضحكت معايا، قالت لي روحي قعدي درك يوجد الحشا. قعدت وبقات غير تشايخ وتهدر فيا وتضحك وتنحيلي في جو الاكتئاب اللي دخلت فيه. حتى جا هيثم كي شافني قاعدة ثم قعد باسني على راسي، قال لي لاباس عليك. هزيت راسي، هو راح غسل ورجع تعشينا مع بعض. كي كملنا جاو عمي وخالتي قعدوا ثاني يهضروا معايا، وقفوا معايا بزاف وما خلونيش وحدي وفهموني باللي ما عندهم حتى علاقة بهم، وعمي jamais حوس يروح يتعرف على اهلي الحقيقيين، ولو المدير مدت له الاسم الكامل و l'adresse، بصح كي لقاني مسنطحه ومش قابلتهم ولا من قريب ولا من بعيد، même هو ما حوش عليهم، وقال لي كون جيت نعرفهم والله ما نسمح بهذا الشيء يصرى. بعد ما سهروا معانا وحاولوا ينحوا لي على خاطري، راحوا وخرج معاهم هيثم، قال لهم محتاجكم في امر، وانا ما اهتميتش. كي خرجوا كانت رفيف راقده، دخلت دوشت وصليت. كي كملت بقيت قاعدة على السجادة ونخمم راح نحرق اعصابي، واذا بقيت نخمم فيهم هكا وفي هذه الحالة ندخل في عقلي اكيد ونضر غير روحي. بركات صاي فردوس ياسر فيك هذا الهم، انتي تستاهلي تعيشي، تستاهلي تفرحي، وجوه الهم هذوك ما يستاهلوش الدمعة تاعك تطيح. نهار كنتي تتعذبي كانوا فرحانين، ونهار كنتي ما ترقديش الليل وتموتي في النهار 1000 مرة من العلاج الكيميائي ومسطر، كانوا هما عايشين لاباس بيهم يرقدوا بضمير سباتي. والايام اللي دخلت كوما واحد ما هز روحو وجا استناك تفطني، حتى نهار تشليت وما جاوش رفدوك وعاونوك توقفي على رجليك. كنت نبكي ونضحك لوحدي ونفسي، كنت حتى ننسى روحي شكون أنا، وهكذاك ونعاود نرجع ذكرياتي وحدي. وما نكذبش على هيثم وفاميلته اللي وقفوا معايا، بصح هذوك ما يعتبروش والدين ولا أهل، ما دام سمحوا فيك ورماوك وتخلاو عليك يعني ما يستاهلوش حتى شوفة من شوفاتك. انتي درك عندك بنتك وبس، والباقي طيش عليك. والله ما نزيد نغم روحي على جال زريعتهم كامل. بكري كيما اليوم ما عنديش اهل ولا والدين ولا خواتات، ماتوا انا يتيمة وخلاص. زدت صليت ركعتين لربي، دعيت فيها يخفف عليا ويعطيني القوة من عنده، نقدر نوقف على رجلي وما يهزني شيء. الحمد لله ديما كي نلجأ لربي سبحانه ونحس بالراحة كبيرة، من يكون الصدر ضيق علينا يتوسع وينشرح. ناضت رفيف تبكي، رحت درت لها بيبرونة، شربت حليبها وحسيت روحي متوحشتها بزاف. بقيت نلعب معاها ونضحك. طلعت راسي للباب لقيته متكي على الباب ومربع يديه ويتفرج فينا ويتبسم، ما حسيتش به كي دخل. قال لي او العميره تاعي راهي تضحك واخيرا، واش لاباس عليك درك؟ قلت له لاباس الحمد لله، وانت؟ قال لي كي لقيتك هكا وليت لاباس والحمد لله. قرب لي اكثر وجهه حط يده على خدي ويشوف ليا بنظرة شوق. قال لي فردوسة والله واحد ما يستاهل دموعك وانا واحد منهم، غيرك اعرفي كيفاه تعيشي مرتاحة ومهنية وفرحي روحك، هذه الدنيا مش دايمة. هزيت براسي وهو كي شافني متبسمة معاه ما بعدش روحو مني. قرب بزني من خدي وحسيت بنفسه القوي والعالي، حسبته راح يزيد يتجرأ أكثر، بصح بعد مني. قال لي هيا حطي رفيف في النص السرير ممكن ندوش عفوا ونجي نقابلكم. خرج من البيت بصح حسيته شغل تهرب ما نعرف. طفيت الضوء وحطيت رفيف وهو دوش وجا للسرير معنا. بقيت نشوف معاه، قال لي فردوسه ما تشوفيش فيا هكا، جاي نقابلكم غير شوية من بعيد، متوحش فيكم. سكت وما جاوبتوش ورقدنا. نط مع الفجر لقيتو ما كانش معانا. كي خرجت شفتو راقد في الصالون، ما نعرف علاه جا هنا. رحت توضيت صليت و même هو فطن وراح دوش وصلى، مش موالف بصح ماذا بيا يحكم في صلاتو. كي طلع النهار درت الفطور، جا فطر، كي كمل بقى يوصي فيا باه ما نخممش فيهم ونغبن روحي وندير الشغل ما كانش كيما من قبل، وراح لخدمته. كي لحقت 11 تاع الصباح كنت في الكوزينة، سمعت الباب تاع برا تفتح، قلت او علاه رجع بكري اليوم، بصح موالف كي يدخل يعيط علينا. خرجت لعندو تفاجئت كي لقيتها صوفيا في وجهي، لابسه جلابه noir ومفاتح في يديها، ومن وجهها تبان ناوية على الشر. قلت لها انت كيف دخلتي للدار؟ منين لك المفتاح؟ قالت لي دار راجلي ونسال فيها اذا نسيتي راني فكرتك. قلت لها خرجي من الدار نلم عليك الجيران اليوم. قالت لي ما كان له، انا اللي نلمهم ونسمعهم باللي راكي بنت حرام وحده كلبه رخيصة كيفك، بنت شارع تواجهني وتخرب لي داري. قلت لها غمي فمك، مانيش بنت حرام، انا بنت ناس ما عندهمش ضمير ونفسهم الناس اللي رباوك يا الساقطه يا المرهوجه. كيفاه عطاك قلبك تدخلي على بنت عمتك، ولا نقدروا نقولوا دخلتي على اختك ضره؟ كيفاه قبلتي تتزوجي راجل اختك وتعاشريه قدام عيني تقول برانيه؟ كيفاه قدرتي تبيعي شرفك يا الخامجه؟ من غير قلت لها هذا الكلام تحولت وبدات تعيط باعلى صوتها، واللي فيك واللي فيك، وما خلت سبه ما قالتها ليش. حسيتها مش في وعيها، وجهها رجع يخوف، حتى خفت كاش ما دير. وزيد رفيف راهي في البيت تبكي، تخلعت. قالت لي ما كيش اختي، ما كيش اختي، ما نحبش نسمع كلمة انه انتي اختي، الله ينعلك ونقول لك غير ما تفرحيش كي حاوزني، والله غير نخرج فرحتك من عينيك وما نخليك ترتاحي نهار ولا تشوفي الهنا في حياتك. حتى ورميناك باش نتهناو منك رجعتي وصمتي علينا حياتنا. علاه تحسبوا روحكم حاكمين الهوا عليا؟ رميتوني بصح ربي كاين وما يخلي عبادو. كون جيتو خير بالنسبة ليا كون ربي خلاني عندكم، بصح شاف باللي مش رايح نتربى مليح معاكم وراح نخرج غير كيفكم بلا اخلاق وبلا تربيه. تلفني عليكم وعوضني بعقل واعي ورزين ويخاف ويهابو وديما يوجهني لطريق صحيح، وعوضني بناس عندهم ضمير خيم وجوهكم. كون جا عندكم عقل ما تبقاي مع راجل كيما هيثم. شفتيه بعينك يجيبني قدامك وقال باللي انا حبيبته، وهكذا وبقيتي تشوفي وما تحركت منك شعره يا المذلوله. قلت لها اذا انا نذليت فانتي رخصتي بروحك، راجل يحوس عليك غير على جال فراشو وقبلتي بعيشتو باه تكوني ليه غير للمتعه. ما شفت ارخص واوقح منك، هو يرمي فيك وانتي لاصقه بلا حياء وما تدري الطفل اللي في كرشك شكون باباه. رحت عند رفيف هزيتها لقيتها فحمه من البكا، وهي لحقتني ودورتني ليها بذراعي. قلت لها طلقي يدي وخرجي من الدار. هيا قالت لي سمعي، انا ولو قليل تحيا وقبلت بمعيشته، بصح ال bébé اللي في كرشي وليدو حبيته ولا كرهته، والنهار نولد وتشوفوا بعينيكم الحقيقة والتم نشوفها. اذا زاد بقى معاك parce que هيثم يحبني انا، وغير رفيف اللي جات في النص بدلاته من بكري يحبني، وانتي دخلتي بيناتنا. وندمت النهار اللي شفتك في السبيطار وقابلني اسمك ورحت حكيت لي يما عليك باللي بنتها راهي مريضه. ما نكذبش جات طايره عندك وانتي كنتي راقده، وموراها هيثم رجع للبلاد وزادت لاقاتنا الخدمة مع بعض. بصح انتبهت شحال مهتم بيك لدرجة غير بدا الخدمة بدا بيك، وكي نبات انا في السبيطار نخدم يظل يعيط يسقسي عليك وما يحبش، وانا من بكري حاقده عليك. وزدت علاه قلت له حتى تحقدي عليا، واش عملت لك يا ربي سيدي؟ كنت صغيرة في واش نقدر نضر بكري. كي مات والديا وتحتمت نروح لعندي يما وراجلها، عشت معاهم parce que واحد ما قبلني من غيرهم، وتبقى يماك هي يما parce que رضعتني مع اختك. ورحت ليهم لانه عمي كلالي حقي كله même دا الدار وقال لي ما نسالش فيها عليها باباك داني عنده وتكفل بيا ودخلوا في الشروات باه نهز حقي كله. كي عشت معاهم غير في براكه شفت فيها الويل الفقر والميزيريا، نباتوا بالشر وفي البرد والما يقطر علينا، وفي الصيف ندودوا من الجفاف. ومن فوقها الضرب والعنف تاع باباك اللي نشوفه في خواتاتي وفي يما، وانا كان ما يمسنيش، بصح انتي جيتي في الطريق وكي سمع باباك نوض القيامة على يما وعلينا وما قبلكش نهائيا. الحم تاعها لدرجة يضرب فيها الليل مع النهار باه يطيح لها ال bébé، وحنا نفس الشي. اول مرة يرفد يده عليا ويعذبني، شواني في الحياة، تشويت وتكويت منه، بصح غلقت فمي وكنت قابله هذيك المعيشة حتى نكبر ونهز حقي ونروح. كنت دايما نلوم يما ونلوم ال bébé اللي في كرشها واللي هي انتي، بسبابك ذقت المرار المر، parce que كنت على الاقل عايشه المرار، بصح انتي زدتي قستي على حياتنا. وكي خلقتي وسمع باباك باللي طفله جهل ودخل في عقله وغشو كامل جابو فينا، طاح فينا بالضرب حتى غشانا. تعرفي غشانا بالضرب، اي حاجة يلقاها قدامه يضربنا بها، ما خلى يدو رجله ولا سبته ولا عود ولا حديد ولا لحمنا تهرس وعظامنا تكسروا. قولي لي درك انا واش كان ذنبي؟ مانيش بنتو، كنت يتيمة صغيرة، واش داه يوصل لي ويقيس عليا؟ وغير خرجت يما من السبيطار وجابتك كامل كيما رانا شفناك باللي انتي هي عدوتنا، وبابا ما قبلكش وقال لي يما غدوه تديها ترميها ليا، ما نحتاجهاش في حياتي. كانت تهدر وتبكي، انا مصدومة واش راني نسمع. يعني بابا ما قدرش يحمد ربي على رزق اللي جاه، وحتى وصل لي يعذب بنات ما عندهم حتى ذنب. صوفيا انا مش عدوتكم، كنتوا قادرين توقفوا مع يماكم ضدو. قالت لي هذاك باباك كي كان على ديدانو كان وحش مش انسان، احنا كرهنا وما قدرناش على الضرب عليها، وقفنا في صف بابا وما قبلناكش بيناتنا. وموراها بدات كيما، وكي رجعت بلا بيك لثم ذقنا النفس الطبيعي ورخا يدو علينا. بصح يما بقات طول هذه السنين تجيب سيرتك، واش راهي دير فردوس، واش راهي تقرا، اذا مريضه، اذا قادرة، اذا حقروها. كرهتني في سيرتك، parce que كي نتفكرك نتفكر العذاب اللي جوزته مع باباك. حتى كبرت وهزيت حقي كامل مكمل، وانا اللي هزيت والديك ودخلتهم داري ووكلتهم بشهريتي، وحتى زوجت نص من البنات، اما الباقي هو زوجهم، ولا تقدري تقولي رماهم وباعهم باطل. وبالمختصر باباك يكره جنس الانثى، بصح في كبرو ما لقاني غير انا اللي هزيته وعلى وجهي يما قبلته. وهيثم هو حياتي، هو عشقي، نموت عليه، وما تصوريش واش درت به خليته يحبني ويجري مورايا. صح انت اللي ديما تحرمي عيشتي. كي سمعت يما باللي هيثم تزوجك ما قبلاتوش يتزوجني، وقالت لي حرام وكذا وكذا، غير جابتها سبة من ورا ما تزوجتو كل شي درتو معاكم مش صدفة، يعني درتو بكل إرادة وقناعة وإصرار، خططت غير باه نتقرب منكم. ومام الدار وبعت اللي كنت فيها وشريت قدام والديه باه نتقرب منهم ويحبوني، ويما قنعتها باه نقربها ليك ومنها باه تقبل زواجنا. وقعدت نقنع فيها باللي كنا نتزوجوا حلال، وحتى ديتها عند إمام وفتالها، وهكا بقات رافضة parce que انتي بنتها الحقانية، انتي فسدتي عليا. بصح في الأخير قدرت نقنعهم كامل، وشفتي العرس اللي دارهولي.